قصيدة أرح ركابك للشاعر الجواهري بصوت مصطفى كامل. أرح ركابك من أين ومن عثري، كفك جيلانا محمولا على خطري، كفك موحش دربا رحت تقطعه، كأن مغبره ليل بلا سحر، ويا أخا الطير في ود وفي صدر، في كل يوم له عش على شجر، عريان يحمل منقارا وأجنحة، أخف ما لمه من زاد أخو سفري، بحسب نفسك ما تعيا النفوس به، من فرط منطلق أو فرط منحدر. يا صورة الوطن المهديك معرضه، أشجى وأبهج ما فيه من الصور، يا صورة الوطن انصبت معالمها على معالم ما أبقت يد العصر، يا سامر الحي بي شوق يرمضني، إلى اللذات إلى النجوى إلى السمر، يا سامر الحي إن الدهر ذو عجب، أعيت مذاهبه الجلا على الفكر، ويا صاح